تركنا عينينا تحكي على الهدى عالنهر التقينا وما قلنا لحدا وتركنا عينينا تحكي على الهدى سمعني حكي وقال لي شو بكي وطلع للبكي يا دلي من كتر الهدى بذور الأكاسيا هاي بذور الأكاسيا يقولون ليش ما تطلع بذور الأكاسيا هاي بذورها هذا وقت البذور مالتها هاي بذور الأكاسيا بذور الأكاسيا هاي بذور الأكاسيا وهاي بذورها